اذا السلام عليكم تلاميذ عرض اولار كي دايرين بخير لاباس عليكم. اليوم ان شاء الله غنديروا واحد الدرس جديد اللي هو سيمتري اكسيال. دونك ركزوا معايا مزيان. انا ما غاديش ندير الدرس كما غادي يديروا لكم الاستاذ بالنهار، متفقين؟ دونك غادي نديروا غير الخلاصه وداكشي اللي غيتحط لنا ان شاء الله في التمارين وداكشي اللي غيتحط لنا ان شاء الله في الفرض، متفقين؟ دونك غادي نديروا واحد المراجعه بهذا الشيء اللي قدامي هنايا، يعني كيفاش نرسموا ميدياتريس، نشوفوا لي بروبريتي اللي غادي ينفعونا، نشوفوا كيفاش كنديروا ان سيمتريك دان بوين، ونشوفوا لا سيمتريك اكسيال شنو كيدير ثلاثه ديال الحوايج، متفقين؟ من ورا ما غادي ندير معكم مراجعه للدرس كامل، غندير واحد التمرين شامل شفتوه فيه كلشي بزاف ديال الاسئله اللي بحالو ان شاء الله كيتحطوا في الدروس، اللي كيتحطوا في التمارين وكيتحطوا في الفروض، متفقين؟ هذا الفيديو غادي يكون فيه غير الدرس وغيكون فيه تمرين واحد، والفيديو الجاي ان شاء الله اللي غيكون في الاسبوع المقبل غادي يكون فيديو فيه غير التمارين ديال لا سيمتري اكسيال، متفقين؟ دونك بالنسبه للدروس الاولى راهم درناهم كاملين، بالنسبه للاعداد الجذريه لي نومبر راسيونيل راه درنا الدرس كامل. دونك دابا كنديروا في الدرس الثاني اللي هو لا سيمتري اكسيال، من وراها نديروا الدرس الثالث، من وراها الدرس الرابع، نبقاو غادي ان شاء الله حتى نكملوا البروغرام كامل. وكما كتعرفوا فين ما كنديروا جوج ديال الدروس كندير لكم تصحيح ديال الفرض. هذه الطريقه اللي كنمشي بها انا في هذه القناه هذه، متفقين؟ دونك كندير فيديو ديال الدرس، كندير فيديو ديال التمارين، كندير فيديو ديال الدرس الثاني، كندير فيديو ديال التمارين ديال الدرس الثاني، من وراها كندير تصحيح الفرض، متفقين؟ تصحيح ديال الفرض كامل، متفقين؟ دونك الا عجبتكم الطريقه هذه حاولوا انكم تكتبوا لي في لي كومونتير، حيت لي كومونتير ديالكم هما اللي كيخليوني انني نكمل. ملي كنقرا لي كومونتير وكنلقاكم انكم متبعين معايا وغاديين معايا مزيان وهادي كنزيد في الفيديوهات. ملي ما كيبانش ليا ما كاين ماشي فيديو كنلوحو كيبان ليا ما كاينش عليه التعليقات ما كاين والو، كنعرف ان هذا الفيديو راه ما فيديو ما والو، يعني ما بلا ما ندير بحالو المره الجايه، متفقين؟ دونك بلا ما نطول عليكم نكملوا نبداو في الدرس ديالنا. ركزوا معايا مزيان. فين هو ستيلو؟ توضر لي ستيلو. ها هو لقيت ستيلو مزيان. دونك الادوات اللي غنخدم بهم هما هادو. دونك الرابورتور اللي هو هذا، واخا ما غنخدمش به هذا بزاف، غنخدم به غير مره. هذا الكومبا البركار غنخدم به ضروري. هذه لاكيغ اللي هي الكوس مزيان. دونك اول حاجه خصنا نديرو في هذا الدرس هذا مزيان، ركز معايا مزيان، شد ورقه وستيلو اولا شد الدفتر ديالك ديال الجروب اولار. بطبيعه الحال كل واحد فيكم هنا داير الدفتر ديال هاد الدروس هادو اللي كنحط لكم انايا باش تستافد مزيان، تستافد 100% من هاد الفيديوهات هادو. دونك لا ميدياتريس دان سيغمون اول حاجه خصنا نكونوا عارفين، هذه واحد الحاجه اللي كنا عارفينها من العام اللي فات ودرت لكم على فيديو العام اللي فات في الاولى اعدادي. ما فيها باس انني نذكركم بشنو هي الميدياتريس دان سيغمون، واسط قطعه. عندي انا القطعه اي جي، الا بغيت ندير لها واسط قطعه اول حاجه كنخدم بالكومبا مزيان. دونك الكومبا كنحط هاد الابره هنايا، كنفوت النصاب واحد شويه وكندير واحد القوس، كندير واحد لاغك. هذاك لاغك كنديرو في الجهات بجوج، متفقين؟ دونك ها هو درت لاغك هنا، درت لاغك هنا، غنمشي عاوتاني الجهه الاخرى وندير واحد القوس هنا وندير قوس هنا. دونك هنا تشكلت ليا واحد البوان هنا، تشكلت لي واحد البوان هنا وبوان. هذيك البوان اللي هنا والبوان اللي هنا غادي تعطيني، هذيك البوان اللي هنا والبوان اللي هنا غتعطيني شنو؟ غتعطيني واحد النقطه هنا. هذيك النقطه كتسمى الميليو ديال اي جي. علاش؟ حيت الميدياتريس، ركزوا معايا مزيان، انا ناخذ ورقه جديده ونشرح لكم شنو هو الميدياتريس. الميدياتريس خاصو يكون فيه جوج ديال الشروط. الشرط الاول هو انه خاصو يكون كيدوز من المنتصف يعني الميليو. الشرط الثاني هو خاصو يكون تعامد يعني لا بيربونديكولار، خاصو يكون كيدوز من الميليو وكيكون بيربونديكولار. اذا الميليو انا درتو، باش درت الميليو درتو بالبركار، نقدر ندير الميليو بالبركار ونقدر نديرو بالمسطره. كيفاش غنديرو بالمسطره؟ غنعبر هاد القطعه هادي، ها هي غنعبرها، غنلقى فيها 4 ياك، القطعه فيها 4 كيبان لكم ولا ما كيبانش لكم؟ المهم القطعه راها 4، انت 0 1 2 3 4، اذا القطعه فيها 4 اذا شنو هو النص ديال 4 هو 2 ياك. نقدر نديرها بالمسطره، نقدر نديرها بالبركار. ها هو البركار، درت قوس هنا قوس هنا قوس هنا قوس هنا، عطاني المنتصف. دونك الكلمه الاولى اللي هي منتصف الميليو درتها. دابا يبقى ليا تعامد بيربونديكولار، غادي نحط هاد اللعيبه بحال ما هكا وغندير بحال ما هكا. دونك هذا هو الميدياتريس. واش هو هذا الميدياتريس؟ لا، الميدياتريس هو واحد المستقيم، يعني مستقيم ما تيكونش محدود، ما كيكون لا محدود من هنا لا محدود من هنا. دونك هذا اللي رسمت انا دابا كيتسمى ميدياتريس دلتا، سميتو دلتا. مزيان. دابا الميدياتريس كيفاش كنرسمو؟ بهذه الطريقه هذه. دابا نجي نشوفوا لا بروبريتي، شنو غيخرج لي هذا كقواعد. القواعد اللي غيخرج لي هذا الميدياتريس هذا هما كالتالي. ركز معايا مزيان. ان اي نقطه حطيتها انا كتنتمي لهذا المستقيم دلتا، مثلا واحد النقطه هنا، هاي واحد النقطه ام، هاد لو بوين ام ابارتيان دلتا، دونك ام ابارتيان دلتا كتنتمي لدلتا. اي نقطه حطيت في هذا المستقيم دلتا فغتكون كتبعد بنفس المسافه هنا وهنا، يعني هنا كيساوي هنا. الا عبرتي هنا ولقيتي 6 حتى هنا غتلقى 6. نديرو بوين اخرى مثلا هنا، الا عبرتي هنا ولقيتي 9 حتى هنا غتلقى 9.
الا نمشيو نديرو بوان اخرى، الا عبرتي هنا لقيتي 10 هنا غتلقى 10. اذا اي بوان كتنتمي لهاد الدلتا هذا فكتكون كتبعد بنفس المسافه هنا وكتبعد بنفس المسافه هنا. سي يعني الا كانت ام ابارتيان دلتا فان ام اي المسافه ام اي لا ديستونس ام اي ايغال لا ديستونس ام جي. هذه هي اللي كنستافدوا من هذه الفقره هذه. مزيان دونك باش تعرف راسك شنو غنستافدوا من كل فقره. الحاجه اللي غنستافدوا من الفقره هي كيفاش ترسم ميدياتريس وكيفاش تجبد لا بروبريتي. يعني اي نقطه مثلا قال لك استاذ دير الميدياتريس، مشيتي حتى دارتي الميدياتريس وقال لك يلاه دير لي واحد النقطه كتنتمي هنا، درتيها هنا، شو هو يقول لك يلاه هذا المثلث اي ام جي، شنو هي الطبيعه ديال هذا المثلث اي ام جي؟ يعني كاين لا ناتور دو تريونغل اي ام جي. غتقول لي اي ام جي ايزوسيل متساوي الساقين. علاش؟ حيت راه كتبعد بنفس المسافه هنا وهنا، يعني هذا الضلع يساوي هذا الضلع. اذا هذا مثلث متساوي الساقين. دابا كنعطيك انا في التمارين من دابا، هادشي الفيديو الجاي كنقول لك فيه من دابا. مزيان دونك الخاصيه الاولى حنا شنو غنكونوا استفدنا دابا. نمشيو نهبطوا لتحت لا سيميتري دان بوين. مزيان دونك عندي انا واحد البوان هنا سميتها ا. مزيان عندي واحد البوان سميتها ا، هو يقول لي الاستاذ كونستروير ا بريم. فين ندير هاد ا بريم؟ واش هنا واش هنا واش هنا واش هنا؟ فين نديرها؟ دونك ا بريم لو سيميتريك دو بوين ا بارابور ا دلتا. بارابور ا دلتا اشنو كندير؟ كاين عندي جوج ديال الطرق متفقين. الطريقه الاولى هي هذه. الطريقه الاولى كالتالي، كنمشي كندير بحال هكا، كنرسم بحال هكا تعامد، كنحط هادي بحال هكا، كنبقى غادي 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 حتى لعند البوان ا. شا هاكاك وكنرسم مستقيم. انا غنرسم مستقيم بطبيعه الحال كترسم بقلم الرصاص. انا غير حيت ما غيبانش ليكم نتوما قلم الرصاص داكشي علاش كنرسم بستيل. مزيان كترسم واحد المستقيم متعامد ياك، وكتشد البركار وكتعبر هاد المسافه اللي كاينه هنا، هاد المسافه اللي كاينه هنا كتعبرها هنا وتعبرها حتى هنا. اذا هاد البوان اللي رسمت هنا هي ا بريم. متفقين معايا؟ دونك الطريقه الاولى هي الطريقه بهادي، كتمشي عند دوك البوان ا وكدير تعامد بحال هكا وكترسم مستقيم طولو وكتهز البركار ديالك وكتعبر هاد المسافه من هنا لهنا من مستقيم للبوان وكديرها في الجهه الاخر. شا كديرها في الجهه الاخر. اذا هذه هي البوان ا اللي هي لا سيميتريك دو بوان ا بارابور ا دلتا. هذه الطريقه الاولى. الطريقه الثانيه هي انك نفس بحاجه بالبركار كتاخذ واحد دو بوان، بوان هنا بوان، وكدير بحال هكا وبحال هكا وكدير قوس هنا وقوس هنا وكضرب قوس هنا قوس هنا بحال كيما درنا هنايا وكتخرج لك البوان ا بريم. هذه الا بغيتي ديرها بالبركه، ولكن اسهل طريقه هي هذه اللي درت انا بليكيغ بالمثلث. متفقين؟ دابا غنخرجوا لا بروبريتي، غنخرجوا واحد البروبريتي من هذا الرسم هذا. يعني شنو غنستافدوا من هذا الرسم هذا؟ غنستافدوا من هذا الرسم هذا هو ان دلتا شي دلتا هو الميدياتريس ديال هاد القطعه هذه. هاد القطعه ا بريم، القطعه ا بريم لو سيغمون ا بريم دلتا كيكون الميدياتريس ديالها. هادشي اللي كنستافدوا من هنا. متفقين؟ دونك الا قال لك مونطري كو دلتا هي ميدياتريس دو ا بريم، اولا الا قال لك شنو كيمثل دلتا بالنسبه لا بريم، شنو كيمثل ا بالنسبه لا بريم، دلتا بالنسبه لا بريم شنو كيمثل دلتا؟ غتقول لي دلتا ايت ان ميدياتريس. متفقين معايا؟ دونك هادشي اللي كاين. دابا نكملوا نشوفوا لا سيميتري اكسيال شنو كيدير. لا سيميتري اكسيال كونسيرف لي لونغور. ركز معايا مزيان. مثلا هذا دابا غادي نديرو بحال هكا، مثلا عندي واحد دغوات بحال هكا. متفقين؟ كيبان لكم فوالا ياك. هاد المستقيم سميوه دلتا. مزيان عندي انا واحد البوان هنا سميتها ا، وعندي هنا واحد البوان سميتها بي. هاد ا بي هادي نرسموها، هادي سيغمون مثلا هاد ا بي هادي العبار ديالها، شوفوا العبار ديالها هو 0.6 2.6. دونك ا بي العبار ديالها هو 2.6 سنتيمتر. مزيان. الا مشيت انا درت لا سيميتريك ديال لو بوين ا، الا بغيت ندير لا سيميتريك دو بوين ا كيفاش غندير؟ غنحطو هادي بحال هكا ونبقاو غاديين حتى لعند البوين ياك، ونرسمو واحد المستقيم طولو. مزيان ونهزو البركار ونعبرو هاد المسافه هنا، هاد المسافه هادي كتبان لكم، نعبروها هنا ونديروها في الجهه الاخر. نعبروها في الجهه الاخر. اذا هادي لو بوين ا بريم، يعني ا بريم لو سيميتريك دو ا. نمشيو دابا عند بي. بطبيعه الحال هادشي كترسمو بقلم الرصاص.
ماشي بستيلو، انا كنرسم بستيلو غير باش يبان لكم. فوالا دونك كنمشي هنا وكنرسم واحد مستقيم، كنطولو بطبيعة الحال، وكنهز البركار ديالي وكنعبر هاد المسافة اللي كاينة هنا، وبحالها كندير في الجهة الآخر. إذا هاد البوان اللي رسمت أنا هنايا هي بي بريم، بي بريم سيمتريك ديال بي، أ بريم هي سيمتريك دو أ. دابا أنا إلا قال ليا كاين لا سيمتريك دو أ، معرفتش كيبان لكم، دابا كيبان لكم أ بي، شنو هو لو سيمتريك دو أ بي؟ لو سيغمون أ بي شنو هي السيمتريك ديالها؟ شنو هو السيمتري ديالها؟ السيمتري ديال أ بي هو أ بريم بي بريم، ساهلة. شنو هو السيمتريك ديال أ؟ هو أ بريم. شنو هو السيمتريك ديال بي؟ هو بي بريم. إذا شنو هو لو سيمتريك ديال لو سيغمون أ بي؟ هو لو سيمتري، هو لو سيغمون أ بي. شنو هو السيمتري ديال أ بي؟ هو أ بريم بي بريم. شنو هو لو سيمتري ديال لو سيغمون أ بي؟ هو لو سيغمون أ بريم بي بريم. سمحوا لي راني مريض راني برد وكنشرح لكم، ما كاينش شي مشكل. دونك دعوا معايا بالشفاء في لي كومونتير، الناس اللي وصلوا لهاد البلاصه هادي في لي كومونتير دعوا معايا بالشفاء ان شاء الله. دونك ركز معايا مزيان. انا الا مشيت حتى رسمت هاد لو سيغمون ا بريم بي بريم، الا عبرت، اسمع مزيان، الا عبرت ا بي غنلقاها بحال ا بريم بي بريم بي بريم، شا نفس المسافات، شا نفس المسافة، شا. اذا كنقولوا بان لا سيمتري اكسيال كونسيرف لي لونغور، يعني كيحافظ على المسافات، يحافظ على المسافات، يعني هذه سيمتري ديال هذه وهذه سيمتري ديال هذه، يعني نفس القياس اللي غيكون هنا غيكون هنا. اذا لا سيمتري اكسيال كونسيرف لي لونغور. نمشيو للثاني، قال لك لا سيمتري اكسيال كونسيرف لالينمون دي بوين. دابا مثلا زدنا واحد البوان ثالث، نزيدو واحد البوان ثالث هنا مع النعله، نزيدو واحد البوان ثالث هنا، هاي سي. إلا لاحظتوا معايا A B C في نفس المستقيم، يعني سون دي بوان اليني، سون دي بوان اليني يعني نقاط مستقيمية. نقاط مستقيمية انهم كيتحطوا في نفس المستقيم. نمشيو نديرو سيمتري ديال سي. دونك وليتو كتعرفوا كيفاش ديروا سيمتري. دونك كتحط هاد اللعيبه هادي بحال ما هكا على البوان وكتهبط مستقيم، نهبطوه بالحمر، كتهبط مستقيم بحال ما هكا، كطول هاد المستقيم بحال ما هكا، وكتاخد البركار ديالك كتعبر هاد المسافه اللي كاينه هنا وكتجيبها في الطرف الاخر هاك. سمحوا لي حيت الكاميرا والتصوير وهادي ما قدنيش فين نطلع البركه. المهم هنا فين كاين سي بريم، هنا بي بريم. الا لاحظتي معايا، الا درتي بحال هكا غتلقى حتى هادو تا هما في نفس المستقيم، شتم؟ هي بحال هكا غتلقاهم تا هما في نفس المستقيم، شتم؟ يعني ا بي سي جاو في نفس المستقيم، تا ا بريم بي بريم سي بريم تا هما جاو في نفس المستقيم، درا سي بريم ا بريم سي بريم بي بريم تا هما جاو في نفس المستقيم. اذا كنقولوا بان لا سيمتري اكسيال كونسيرف لالينمون دي بوين. متفقين؟ نمشيو للثالثه، كونسيرف لا ميزور دونغل، يعني شي زاويه، مثلا هاد الزاويه هادي، شاف هاد الزاويه الا كانت فيها مثلا 40 حتى الزاويه شحال تكون فيها؟ حتى هي غتكون فيها 40. الا كانت مثلا الزاويه فيها 50، اذا هنا شحال يكون 50. اذا كيحافظوا حتى على لا ميزور دونغل. متفقين؟ دونك هادشي اللي استفدنا في هادشي كامل، هذا هو الدرس. متفقين؟ نتوما في القسم غيبقاو يديروا لكم فقره رقم 1 فقره رقم 2 وغيطولوا لكم الدرس، ولكن نورمالمون الدرس هادشي اللي فيه، هادشي اللي خصك تكون عارف مزيان. دابا ندوزو للتمرين ديالنا، ندوزو للتمرين ديالنا اللي هو هذا التمرين. متفقين؟ هذا التمرين هذا باش ما يجيش الفيديو طويل، بزاف، هانتوما غتشوفوا التمرين هذا، سكرينيو، قيدوا عندكم التمرين هذا، قيدوه في ورقه وستيلو ولا غير سكرينيو وسيروا خرجوه، ومن هنا اليومين ان شاء الله اولا غدا في الصباح غنحط لكم لا كوريكسيون ديال. متفقين؟ دونك شوفوا هذا التمرين، كتبوه وخرجوه، وغدا ان شاء الله اولا في العشيه غنحط لكم لا كوريكسيون ديال. دونك بسلام عليكم، الله يعاونكم، نتلاقاو في الفيديو الجاي اللي غتكون فيه لا كوريكسيون ديال هذا التمرين هذا اللي شامل. الا عرفتي تخرج التمرين كامل دونك صافي حيدتي عليك الدرس ديال لا سيمتري اكسيال، وغنزيدكم تمارين اخرين ان شاء الله. دونك بسلام عليكم، نتلاقاو في الفيديو الجاي.